الجمهورية. قتلوا العالم فوق على الجسر. ارهاب ناس غرباء يرهبون الشعب، يرهبون البلد، كل شيء في البلد هم المسؤولين على ما يجري في هذا الوطن، هم المسؤولين على كل ما يجري في هذا الوطن. كل الشرفاء طبعا ضربوا المتظاهرين. يصعد لي فوق يشوف، يصعد لي غير، يصعد لي غير. احنا طالعين بس بالعلم، طالعين بس بالعلم. متظاهرين سلميين قتلوا العالم. طريق افتح، افتح طريق يا وليد. سلمية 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 على الشارع حبيبي، واخلوا على الشارع. هاي بالتكاتك يجيبون الجرحى، يشوفوهن. ها جابهم وين المتظاهرين؟ طريق طريق سووا طريق. الله اكبر على رؤوسهم. ذبحوا العالم فوق على الجسر.